الجمال. المرأة المغربية تعرف تتذوق لراجلها، المرأة المغربية تعرف تدلع راجلها، المرأة المغربية تعرف تكون صديقته، عرفتي، تعرف تكون صديقة الراجل. يعني ماشي ارى الفلوس حط قضية كذا، تجلس معاه، شنو درتي اليوم، تهضر معاه بحال الصديقة ديالو. يمكن هذا اللي كيفرق بينها وبين المرأة الخليجية. المرأة المغربية كتهتم براسها وبنظافتها أكثر بزاف. هذا مش معناته أن الخليجية مش نظيفة، لكن المرأة المغربية تهتم بنظافتها أكثر too much، ونظافتها ونظافة أولادها بزاف. ما تلقيش شي وحده مثلا ولدها شعره مزيت ولا بنتها شعرها مزيت يعني. يعني قصدك ان الخليجيات ما نضافش بحال المغربيات؟ لا، ما بغاش ندخل في هذا القيل والقال، لكن انا كنقول لك over، حنا النظافة over، نظافة من ناحية الشعر، الاظافر، ديما رجليها نقيين، ديما مهتمة براسها، بشكلها، بريحتها.